دونك شوفوا هنايا بالنسبه للبروميي اكزرسيس اشنو بغاو اش قالوا لنا هنايا قالوا لنا sans utiliser Microsoft Excel compléter le tableau ci-dessous en recopiant le contenu de la cellule P3 vers les cellules A1 B4 D4 كيفاش هادشي هذا عندنا لاحظ معايا هنايا عندي هنايا لا سيلول B3 غندور على بالاحمر لا سيلول A1 لا سيلول B4 لا سيلول D4 ياك هنايا قالوا لنا الا كانت عندي هاد لا فورمول هذه اون فورمول اللي انا كنبدا بايكال سي 1 قال لك الا كانت هاد لا فورمول كاينه بي 3 الا بندير لها ريكوبيي ا 1 اش غادي يوقع يعني غادي تكون عندي هذه فين هاد بي 3 فين هي في اكسل هذا هو اكسل بي 3 ها هي كاينه ياك هاد بي 3 هذه لا سيلول بي 3 ها هي لا كولوم بي الى لين 3 عندي فيها لا فورمول اللي هي ايكال سي 1 ياك عندنا واحد اللعبه هنايا واحد البلوس يكون هنايا لا كولا باش يكون عندنا واحد البلوس في اكسل بحال هكا داير واحد البلوس ياك داك البلوس باش عقلتو باش كنديرو ليه غوكوب الا درنا العكس الا درنا خطا غوكوب ياك كيفاش العكس كيفاش العكس الو كيفاش العكس اش كنسول دابا قلت لك استاذ قلت لك دابا بحال درتي سي 3 كما درتي بي 1 وقلتي ايكال بي 3 عاود السؤال عافاك دابا بحال درتي سي 1 فيها كارو اييه دير العكس كما درتي هكا وكندير عكس صحيح ولا خطا لا خطا دابا حنايا صافي دابا انطلاقا قال لك لا هنايا انطلاقا من هذا السيلول اللي هي بي 3 عندنا فيها لا فورمول سي 1 ياك الا درت غوكوبيي وطلعت لفوق اش غادي يوقع يعني كندير غوكوبيي فين لهاد لا سيلول اللي كاينه هنايا اللي هي هنايا اش غادي يكون عندي هنايا نورمالمون باش كندير غوكوبيي اش غادي يوقع باش تفهموني مزيان شوف انا عندي لكم اكزومبل باش يبان لكم مزيان دابا حنايا هادشي فين كاينين عندنا دابا في بي 3 هادي هي بي 3 ياك نديرو فيها لا فورمول ايكال سي 1 هاهي شتيها سي 1 حطينا لا فورمول سي 1 مزيان دابا فيها زيرو علاش فيها زيرو لان اصلا سي 1 فيد هي سي 1 هي هادي فيد ما فيها والو ياك نورمالمون حنايا غادي نعرفوا البرانسيپ ديال هاد لو بوين دو غوكوب استاذ كي درنا الغوكوبي ها هي اللي بندير دابا ها هي هاد البلوس أستاذ. هذا واحد ما هاد البلوس هذا شتي هاد البلوس كحله هاد البلوس باش كنغوكوبيي الفوق بحال هكذا اشنو كيوقع شتي عطاني هنايا شتي كتعاود نفس الحاجه الفوق. عطاني ايغور شتي هنايا علاش عطانا حنا غادي نفهموا علاش يعطينا الايغور هذا وعلاش ما عطينيش ايغور من بعد صافي هذا هو البرانسيپ بغينا نفهموا حنا البرانسيپ ديال هاد الغوكوبي كي تتخدم ها شوف دابا اش غادي ندير نغوكوبي ثاني هنايا اش بيعطيني نورمالمون حنايا بغينا نعرفوا شحال بيعطيني هنايا في هاد A1 وفي بي 3 وبي 4 زعما و دي 4 هادو هما اللي بغينا حنايا نشوفوا الخارج ديالهم اش هو يعطينا فيه باش تفهموني مزيان شوف اش غادي ندير دابا عندنا هنايا سي 1 غادي نحطوها فين غادي نحطوها في بي 3 ياك غندير ليها ريكوبيي هنا في بي 3 من بعد غندير ريكوبيي قلنا البرانسيپ شنو هو البرانسيپ عندنا هو اون فوا نطلعوا للفوق نريكوبيو لتحت الفوق كنديرو موان زان فين في الريفيرونس ديال لا سيلول يعني هنايا واحد كيولي ليا زيرو ياك ولكن حنايا سي زيرو ما عندناش حنايا في ريفيرونس ديال اكسل يعني اون فوا تلقى سي زيرو ولا بي زيرو ولا اي حاجه فيها زيرو كيدير ليها ايرور يعني غادي يرجعها ايرور يعني ما غاديش يعرفها
دونك غادي نمشي دابا ندير نكمل. دونك عطانا ايرور لان هنايا فين عندنا سي زيرو. سي زيرو ما كايناش، وبطبيعه الحال باش كيلقى سي زيرو كيدير لي ايرور. باش نعاود نغوكوبيي ايرور الفوق غادي يبقى ايرور، يعني غادي نغوكوبيي هذا هنايا غادي يعطيني نفس القضيه اللي هو ايرور. باش نغوكوبيي هذا هنايا غادي يعطيني نفس القضيه ايرور. اون فوا كنلقى ايرور هنايا غادي نمشي هنايا نكوبيها نقول لهم راه لقيت ايرور ا3. هو من الاول. الو تسمعوني؟ استاذ مزيان. الا عندكم الا ما فهمتيش شي حاجه خصني نعطيكم صافي. أستاذ دابا إلا ما كانش عندنا خاص ضروري يكون واحد العدد في ديك لا سيلول سي ان مثلا ضروري. كيفاش هذه زعما اللي غنديرو لا غوكوبي خاص يكون عدد. يكون فيها، لا ماشي ضروري عدد، يكون فيها ريفيرونس. اشنو هو السي 1؟ السي 1 كتعني لو كونتوني ديال هاد السي 1. هاد السي 1 دابا حيت فيد غادي يكون فيها زيرو. داك لو كونتون لو كونتوني هكذاك، يعني لادريس ديال لا سيلول. ولكن اكسل اش يوقع الاكسل اون فوا كيلقى سي زيرو بحال هكذا تيقول لي هاد الادريس هذه راه ما عنديش. فهمتي؟ هاد بحال مثلا قلت لك انايا سير المسيره مثلا عندنا حنايا سميتو عندنا في المسيره غنقول لك مثلا سير لحي نيويورك. واش كاين حنا شي حي سميتو نيويورك؟ ما لا كاينش، يعني ما كاينش، يعني ايرور ديال لادريس. لا وجود له. فهمت هكذاك، يعني ايرور ديال لادريس. نفس القضيه باش كيلقى اكسل سي زيرو كيقول لي راه سي زيرو انا ما عنديش، انا في الميموار ديالي راه ما كايناش، وكيضرب عليها تيقول لي عندك ايرور. مفهوم؟ وي. مزيان. نمشيو دابا نغوكوبيو لتحت كاين العكس. قلنا باش كنطلعوا للفوق كنديروا موان 1، باش كنهبطوا لتحت كنديروا بلس 1. يعني سي 1 كتولي ليا سي 2، وهي سي 2 هذه كندير ليها كوبي ونجيبوها لهنايا. ها هي جبناها سي 2 هنايا ياك. دابا بنا كوبيو من سي 2 لان عندي هنا سي 1 كتولي ليا سي 2 لتحت. مفهوم؟ صافي دابا مزيان. دابا بغينا نكوبيو من اليمين من اليسار لليمين بحال هكذا، ونجربو ثاني من اليسار بحال هكذا. تبع ثاني باش كنمشيو من اليسار لليمين هاد لو سونس هذا كنديرو بلس لاتر. يعني عندي سي 2 غتولي ليا دي 2 ودي غتبع وغادي الترتيب ديال الالفابي. يعني غتولي عندي هنايا سي 2 غتولي عندي دي 2 ها هي دي 2، ومن هنا لهنايا غتولي عندي اش او 2. وين فوا كنلقى او 2 هنايا كنجيبها لهنايا ديريكتومون بحال هكذا الريزولتا ديالي اللي هي او 2. مفهومه هاد القضيه هادي؟ مزيان. يعني الا بغينا نمشيو في لو سونس انفيرس راه العكس. لاحظ معايا هنايا الا بغينا نمشيو هنايا اشنو هو الحرف اللي قبل او؟ هو الدي. يعني كنلقاو دي 2. بغينا نمشيو من هنا لهنايا بطبيعه الحال الحرف اللي قبل من الدي هو السي وغادي صافي. المشكل فين كاين؟ الا عندي مثلا مثلا الا عندنا مثلا ا3 وبيدير لا ريكوبي هنايا اليسار، واش كاين شي حرف قبل من ما كاينش، يعني غادي يعطيني ايرور غاس. فهم؟ يعني نفس القضيه ما كاينش شي حرف قبل من يعني كيعطيني ايرور. غادي نشوفوا هنايا راه كاين دي اكزومبل هنايا غادي نوريه لكم من بعد. نمشيو دابا لهاد بي 2. دابا هنايا هذا كيتسمى هاد السي ان مثلا كيتسمى ريفيرونس ريلاتيف لانه فاريابل كيتبدل عندي كل مره كندير غوكوبي كيتبدل. دابا نشوفوا ريفيرونس ابسولي. اشنو هو ريفيرونس ابسولي؟ ريفيرونس ابسولي هو ريفيرونس اللي فيه لي دولار. هنايا لاحظ معايا بان عندي لي دولار، اللوغو ديال هاد الدولار هو تيفيكسي ليا هاد بي
وهاد الدولار غادي كيفيكسي ليا 2 يخليها كونستون ما كتبدلش. يعني كنقول ليه فيكسي ليا بي وفيكسي ليا 2 ما يتبدلوش. غادي نمشي ندير هنايا غوكوبي لا فورمول هنايا كيعطيني نفس القضيه ما كيتبدلش يبقى هو نفسه. مفهوم؟ يعني باش يكون عندي لي دولار تيبقى فيكس ما كيتبدلش نهائيا. مفهومه بالنسبه لريفيرونس ابسولي ياك؟ مزيان. غنمشيو دابا هاد الحاله هادي باش نتيستيو الريتم دابا. هنايا اشنو بيعطينا دابا هنايا؟ عمرها واش بيعطينا هنايا؟ نفس لا ريفيرونس. مزيان. هادو واحد ابسولي. لا ندوزو للاخر نورمالمون. هذا اش بيعطينا الفوق؟ كيعطينا موان يعني دو. موان زا هنايا يعني بي زيرو بلس سي زيرو ياك؟ وي ولكن حنا قلنا لي زيرو ما عندناش يعني ايغور. ايرور اللي هو ريفيرونس. نفس القضيه باش يكون عندي ايرور تنكوبي الفوق تبقى نفس القضيه ايرور. باش كنكوبي في اليسار ايرور تبقى ايرور نيت. صافي. دابا بلا نمشيو من الفوق لتحت. اللي عندي كتولي بلس 1. يعني بي 2 بلس سي 2 ياك؟ ياك بدنا كوبينا هنايا. ولا عاود زدنا استاذ بي 3 زائد سي 3 ياك. الا بدنا مازال هنايا بتولي عندي بي 3 سي 3 بي 4 سي 4 وغادي ديما بحال وقت ما زدنا تنزيدو نزيدو عدد واحد. هكذا. زائد واحد زائد. الا كان ريفيرونس ريلاتيف بطبيعه الحال. الا كان ابسولي راه ما يمكنش يزيدو. واخا. صافي. دابا بغينا نمشيو من اليمين لليسار. هنايا قلنا الا عندي بي كتولي ليا سي والسي كتولي دي. يعني غتولي عندي سي 2 بلس دي 2 ومن هنا لهنايا نفس القضيه غادي نزيدو حرف. يعني سي غتولي ليا دي دي دو. او 2 باين مزيان. استاذ صافي باينه. ندوزو الاخرى. الاخرى هنايا فيها عندي ريفيرونس ابسولو وعندي ريفيرونس ريلاتيف جوجيون. باش كنطلع للفوق هنا غتولي ليا هذا غيولي ليا بي زيرو يعني ايرور وهذا غادي يبقى نفسه ولكن تيغلب ديما يغلب الايرور هو تيغلب. يعني كيبقى عندي ايرور لان عندي بي زيرو ما كايناش. نفس القضيه بي زيرو هنايا راه ايرور ويبقى عندي هنا ايرور. نفس القضيه. باش كنهبطو لتحت بي 2 بلس دولار سي دولار 1 من اليسار لليمين كنزيدو لاتر كتولي عندي هنايا اش سي دو. سي 2 سي دو. بلس سي دولار سي دولار دولار 1 سي. لان هاد السي هادي فيكس. هادي ما كتبدلش لا هي لا هذا لان قبل منهم دولار. نفس القضيه غنجيو هنايا غتولي عندي دي 2 بلس دولار سي دولار 1 وكنديرها هنايا. باين هذا الاكزومبل هذا باين مزيان. ندوزو لهاد الحاله هادي. عندي بي 2 فوا 2. لاحظ معايا بان عندنا ريفيرونس ريلاتيف مع اون كونستونت اللي هو ان نومبر ياك؟ باش كنغوكوبي الفوق اش بيولي عندي؟ ايغور. لا هنايا راه عندي بي 2 اش باش نولي هنايا؟ بي 1. بي 1 فوا 2 بي 1 فوا 2 بي 1 فوا 2 لان 2 راه كونستونت ما كتبدلش. ومن هنا لهنايا بتولي لي اش ايغور لانه بي زيرو ما كاينش. ومن هنا لهنايا بيعطيني ايغور اللي هو هذاك نفس الايغور. مزيان. واحد مورا دابا غادي نهبطو لتحت. يعني غتولي عندي بي 3 فوا 2 مزيان. هكذاك. غنمشيو دابا من اليسار اليمين غتولي عندي سي 3 فوا 2 دي 3 فوا 2 فوا 2. هنايا دي 3 فوا 2 هكذاك. نفس القضيه بالنسبه لو درنا اكزومبل اللي هو هذا. غنطلعو للفوق غتولي عندي اش
2 fois B3 plus 1. هنا يقول عندي 2 fois B2 2 fois B2 plus 1. plus 1. يعني هاد 2 هادي هي و 1 كيبقاو كونستون ما كيتبدلوش، سوا كوبيت الفوق ولا لتحت ولا تبقى اليمين ولا كونسون اليسار. كتبني بي داك لان B2 هو لو ريفيرونس. نمشيو نفس القضيه هنايا، غتولي عندي A 2 fois B2 بتولي لي A2 plus 1. نهبطو دابا لتحت، غتولي عندي B2 fois B5 plus 1. دابا غنمشيو لليمين اليسار، من اليسار لليمين، يعني دو غتبقى نفسها، غتبقى نفسها، هادي بتبدل، يعني غتولي عندي هنايا C5 هي اللي بتبدل، ومن هنايا غتولي عندي D5 هي اللي غتبدل. مفهوم هاد ليكزارسيس الدراري؟ مزيان. بالنسبه لداكشي الاخر مفهوم ولا عندكم شي اشكال فيه؟ كلشي مفهوم. بالنسبه للسيريا الاولانيه عادي أستاذ، هذا اللي شويه معقد. كلهم مفهومين نفس الطريقة. هادو راه اصلا راه ما فيهمش حاجه صعيبه. عندكم غير هذا غنوريكم هذا ليكزومبل هذا، نفهمكم هذا ليكزومبل هذا. انتبه هنايا، عندي هنايا واحد المجموعه هنا بلاج ياك. اشنو هو بلاج؟ بلاج ديما كنرسم ان ريكتونغل صافي، ديما باش يكون عندي بحال هكا لي نومبر، عندي ان ريكتونغل كنسميه بلاج. هاد البلاج هذا كتكون عنده واحد لادريس خاصه به هو، يعني هذا عندي مربع ياك، عندي دابا ان ريكتونغل مستطيل هذا. دونك انايا باش نعرف لادريس ديال هاد البلاج هذا كناخذ البروميير سيلول اللي هي هادي، كناخذ لا ديرنيير سيلول اللي هي سي مع لا ديرنيير سيل. هاكدا، وكندير داك الريكتون داك التريك يا سي 5 مع يا سي 5 مع اف 10 ياك استاذ. دو بوين اف كندير F10. كندير دو بوين اف 10 ماشي بوين فيرغول، دو بوين اف 10 10. صافي. هذا هو البلاج. F10. الا درتي ليا بحال هكذا سي 5 بوين فيرغول اف 10 فيرغول وقيلا ستولي بحال قلنا غير زعما النقط زعما هاجي بحال درنا مع غير هادي وهادي بوحدهم صافي، غير هادي وهادي غير هادي. مع الاف 10 صافي، ما غاديش يتحسب الطابلو كامل. سيلول تتولي سيلول. مزيان داكشي اللي بغينا. نشوف انا ندير القضيه. دابا حنا بغينا نديرو لا سوم ديال هاد البلاج كامل. اش كنديرو؟ نفس القضيه، كنديرو ايكال لا فونكسيون سوم وكنسيليكسيوني كتجمع نجمع هاد البلاج كامل وكنجمع هكذا. من 5 حتى ل F. مزيان. اف 10 دابا عندنا طريقه اخرى شنو هي ممكن نديرها؟ اشنا هي؟ كنمشي كنسيليكسيون هاد البلاج كامل ياك، يعني نجمعو وكنجي لهنايا لا باغ اللي هي لا زون دو نو، وكنعطيها واحد السميه. كنسمي داك بحال قلت داك البلاج نعطيه واحد السميه خاصه بيا انا، مثلا نسمي مثلا السميه ديالي انايا، لان ممكن نسمي اي سميه ياك، وكنفاليدي كندير اونطري. يعني دابا نمشي دابا ندير هنايا ايكال سوم، هنايا عوض نسيليكسيوني البلاج كامل غنكتب ليه السميه ديالي، ها هي السميه ديالي، وغادي يجمعهم ليا. مفهوم؟ دابا استاذ واش دابا فاش كدير السميه ما سمعتكش مزيان. كنسيليكسيوني البلاج هو الاول ياك، سيليكسيوني لاباج السميه كامله، وكندير هنايا ندخل سميه كما بغيت، وكندير اونطري باش هو يفاليدي لو نو. يعني اون فوا كنسيليكسيوني هاد البلاج هذا بلاتي نسمع تبروك عليا هادشي هذا. قلت لك اون فوا تشوفوا ليكرون ياك، كتبان لكم ليكرون. باينه. دونك قلت لك اون فوا كنسيليكسيوني هاد اون فوا كنسيليكسيوني هاد البلاج كنمشي نبدل ليه السميه بحال هكذا وندخلها وندير اونطري باش نفاليدي لو نو، وتبقى السميه ديالو هي هادي. يعني صافي بلا ما نخدم بالكتاب بالبلاج كنخدم بالسميات.
السؤال ديالك ما تنسمعش مزيان. سميتو نحبو لاصوم. شنو هو؟ عندنا جوج طرق باش نحبو لاصوم. سمعتكش مزيان. قالت لك واش يعطونا نحسبوا لاصوم. لا على حساب، عندنا جوج. لا على حساب، على سميتو، على حساب لا كيسيون اللي بغاو هما. بغيت ندير البرودوي، ندير الصوم، اي حاجه لا مويان اللي بغيت. المهم انا ليسونسيال هنايا شنو هو انا فهمت كيفاش ندير نغونومي واحد البلاج. مثلا هذا البلاج هذا نعطيه السميه ديالو، عوض نخدم بلي ريفيرونس نخدم باللي نو سبيسيال ولا سميتو السميه خاصني بيا انا. مثلا ناخذ هذا البلاج هذا ونسميه مثلا داتا. هيا مشيت هنايا سيكسيون دو البلاج ومشينا ندير ليه سميو داتا. هاد البلاج هذا نسميو داتا مثلا هنايا. غنمشي مثلا هنايا وندير هنايا السوم. شوفوا هنا اش بيوقع هنا السوم، ندير ليه داتا هنايا. داتا لاحظوا بان سيليكسيونا غير هاد لابارتي هادي بوحدها، شفتوها صافي. كتفاليدي هنا كيجمع لك ديك لابارتي اللي بغيتيها نتيا ولا نتايا. مفهوم هاد لابارتي هادي؟ يا استاذ مفهوم. علاش مثلا بيقول لي شي مفهوم، واحد مفهوم. علاش كنخدموا بهذه الطريقه هذه، علاش كنخدموا مثلا بهذه الطريقه هذه. بعض المرات كتكون عندي واحد لاليست فيها مثلا 1000 واحد ولا مليون واحد. اش كندير مثلا اش بندير غادي ندير القضيه هنايا. نشوف غادي ناخذ مثلا ندير واحد السيل بحال هكذا، ندير لها بحال هكذا كلها فيها دي شتو قداش. انا عوض نبقى غادي قبل السيل بحال هكا نسيليكسيون كامل. اش كندير كناخذ هذا البلاج كامل ونسميه مثلا نسميه كليون. كنفاليدي هنايا السميه ياك. هنا غادي نمشي ندير لاصوم تاع لو نومبر ديال لي كليون. غندير مثلا ان بي لو نومبر دو كليون. غادي نمشي مثلا ندير هنا كليون. ندير ان بي يعطيني لو نومبر ديال لي كليون. ماشي هنا ان بي هنا نورمالمون ان بي. عطاني 114 كليون. يعني شتي هنايا وقت ما زدت شي كليون اخر غتزاد لي هنايا. غنزيد شي واحد اخر هنايا. لاحظ بان قبيله ها هو تبدل له نوع. انا كنت تبدل ها هي 119 كانت قبيله 114 هي ولات 119. مفهوم كيفاش الغول ديالها؟ الو أقول شي سؤال اخر؟ شي سؤال؟ ما كاين سؤال ياك؟ لا استاذ. لا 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 أستاذ. استاذ هادشي اللي كاين. هادشي اللي كان دابا، هادشي اللي غنشرح لكم دابا. لحد الان شي كلشي مفهوم ياك؟ كلشي مفهوم استاذ. يلا حاول قد داكشي اللي عطيتكم وصلتوا ليه. الله يعطيكم. واخا يلا الله يعاونك. خاص. سلام. السلام عليكم.